وقال لي روح ابني لي مدرسة هناك بذاك الشارع، بس هسه راح يصير الليل. قال لي، قلت له على باكر، هسه راح تاني يصير الليل واروح انام. يلا خلنا تاني. ايه هسه صار الليل، خلنا نروح انام. يلا خلنا نروح. ايه هسه انا قاعد، خلنا ناخذ القراض واروح. يراد لي خشب ويراد لي زجاج ويراد لي بوابات ويراد لي من هاي وهذا بلوكات، يراد لي درج، يراد لي هاي وهاي وزني. خلنا ناخذهن كلهن. يلا خلنا ناخذهن. خشب، هذا الخشب والزجاج. يلا خلنا نروح. نروح. هاي رانيا وين؟ ما هي، خلنا نروح. يلا اركض اركض. يلا خلنا نركض. أنا أروح عند هذا المكان اللي أريده. صور مو بهذا الشارع، قال بذاك الشارع الثاني. خلنا نروح له. هنا قال هسه خلنا نحدد المكان، أحدد المكان وأرجع لكم. هسه أنا ما قررت أبني هنا، قررت أبني هنا لأن هذا مكان كبير. هسه أحسب 1 2 3 4 5. هاي الصورة لا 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 صحيح. 1 2 هيجي كل زين. 5 صور هيجي زين. صحيح صحيح. هسه خلنا نكمل. يلا خلنا نكمل. هسه سويت الأساس من هذا الأساس راح أكمله، أرفعه هيك وأرجع لكم. هسه بديت أكمل، بديت تصير باو شباب بنات باو شلون صارت. هسه راح أكملها وأرجع شوي. أي هسه خلنا نكمل. أسوي سبورة، خلي هنا وحدة، فوقها وحدة، هنا وحدة، فوقها وحدة، وخلي هذا مع السبورة هنا، وهاي أكملها هنا، أسوي هيجي. هسه كملت السبورة. هسه بقى الكراسي هيجي وهيجي. هيجي وهيجي. أنا لازم أخليها هنا. هاي بعد نكمل قتاية. وهاي وهاي. لا الصورة هاي غلط، خلنا نجيب كاكس من البيت. يلا خلنا نركض. هسه جبت البيكاكس وكسرتها، بس البيكاكس طاح، بس ما ادري وين راح. يلا عادي انا اكمل هنا، اكمل هاي هنا. هاي ما جاي يصير. هاي هنا، اي صح، جي جي. هنا اخلي، وهنا اخلي، اي هاي غلط، وهاي غلط، لازم اخليها هنا هيجي. هاي هنا هنا وهنا وهنا وهنا. بس خلنا نسوي هاي عمود تصير صودية سهلة. هاي غلط، راح اجيب pickaxe الثاني. يلا خل اروح. هسه خليته، خل اروح للجهات الثانية واكملها نفس الشي. وهاي الحين عندنا هنا هسه خلي من هذا هنا هنا وهنا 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 وهنا. هسه أنا ما أقدر. هاي هنا هم، وهاي هنا هم، وهاي هنا، وهاي هنا. هسه كملت الصف المدرسة. هسه بعد شي يحتاج نخلي هنا المدير يقعد هنا، نخلي طبلات. هنا هاي يقعد المدير، وهنا يجي يسجلون الأطفال اللي هنا من هنا هواية. صار هنا وصلنا لنهاية الفيديو. لا تنسون تشتركون بالقناة، تفعلون جرس التنبيهات حتى يصلكم كل شي جديد، وتجرس زر ال like و peace.